السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله الخوت تكونوا كاملين بخير وعلى خير. عواشركم مبروكه، رمضان مبارك كريم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديروا واحد الجولة رمضانيه بعد امطار الخير. الحمد لله اليوم صبات الشتا في اكادير في الصباح. غادي نديروا واحد الجولة رمضانيه في اكادير وغادي نشوفوا شنو هما الحوايج اللي تبدلوا هنايا، وغنشوفوا اكادير كيفاش ولات في هاد 2025. وغادي نبداو الفيديو ديالنا في واحد البلاصة اللي تبدلات 180 درجه، الجرده ديال الدار ديال الشرف اللي كنت درت واحد الفيديو هنايا ولكن ما وريتهاش لكم. الفيديو ديال انا في قلع عقلتو عليه. غادي نديروا واحد الجولة هنايا ان شاء الله، من بعد غادي ننزلوا ان شاء الله لل centre-ville، ال centre ديال المدينة، وغادي نمشيو ان شاء الله للبحر ديال اكادير. المهم غادي نديروا واحد الجولة رمضانيه ان شاء الله شاملة في المدينة ديال اكادير، وحده من بين اجمل المدن السياحية في المغرب. الدخلة ديال الجرده هي هذه. الصراحة هاد البلاصة تبدلات 180 درجه، باقي كان عقل كيفاش كانت وكيفاش ردوها. الحمد لله من بين الحوايج اللي ولينا كنشوفوهم في المدينة ديال اكادير من 2020 الى يومنا هذا وهو العناية، ولا كذلك داروا بزاف ديال الحدائق في المدينة ديالنا العاصمة السوسيه اكادير. الصراحة هاد البلاصة هادي مزيانه زوينة، بلاصة فين تقدر انك دير الرياضة، خصوصا الناس اللي عزيز عليهم انهم يجريو. راه داروا واحد l'espace كما كتشوفوا ممر راجلين، في نفس الوقت بلاصة فين تقدر انك تجري. راه الجرده راه تبارك الله راه كبيرة. بالنسبة للموقع ديال هاد الجرده راه كاينه في تدارت ديال الشرف، ها هما الفيلات ديال تدارت. هنايا طريق مراكش، تمايا اليغ، وهنايا انوار سوس. جات في بلاصة اللي زوينة، موقع استراتيجي، قريبه لكلشي، قريبه لليستا. ليستا راه كاينه غير هنايا. كما كتشوفوا ال gazon والدنيا هنا خضراء. وكان بينوجه واحد التحية للعمال النظافة اللي تيقوموا بالواجب ديالهم يوميا باش انهم ينقيو لينا هاد الجرده هادي. كما كتشوفوا الخوت الحمد لله اليوم صبات الشتاء، والجو ديال اليوم الصراحة جو زوين، الضبابه، السما صافية، واحسن جو تقدر انك تخرج تمشى فيه هو فاش كتصب الشتاء، ولا فاش صبات الشتاء كيكون الجو زوين ونقي. هنا كما كتشوفوا البلاصة فين تقدروا انكم تريحوا، يعني داروا البلايص فين يريحوا الناس، وكذلك داروا بلاصة ديال الدراري الصغار فين يلعبوا، يعني واحد l'espace اللي الصراحة زوين هنايا في الدار ديال الشرف. حنا غادي نديروا واحد الجولة قصيرة هنايا، ومن بعد ان شاء الله غادي نكملوا الجولة ديالنا لل centre-ville ان شاء الله حتى البحر ديال اكادير. بالنسبة للناس اللي كيترينيو راه داروا هادي اللعيبة هادي فين تقدروا انكم ترينيو قبل الفطور ولا حتى مورا العشاء ولا مورا التراويح. وكاين هنا واحد ال terrain ديال ال basket بالنسبة للدراري ولا البنات يعز عليهم انهم يلعبوا ال basket. كاين واحد ال terrain ولا واحد الدائرة فيها ثلاثة ديال البانوات ديال ال basket كما كتشوفوا هما، ولكن بان ليها واحد ال panneau اللي كاين هنا هو هذا. تبارك الله عليه، مزيان الواحد يدير الاجر تعطي الحمام. ها ياك ديما كتكون هنا ياك، هذه هي البلاصة ياك، هذه ديما على 12 كتجي لهنايا. هنا في شارع جيش الملكي تلاقيت مع واحد السيد ديما هاد الوقيته كيجي لهنا كيعطي الحمام الماكلة خبز، تبارك الله عليه. عشر مبروكه، رمضان مبارك، الله يحفظك. كاين في شارع جيش الملكي السيد اللي عمر هذا راه ما تصوروش شحال ديال الحمام كيتجمعوا حداه كيعطيوهم الخبز، وقال لي ديما تنكون هنايا في هاد الوقيته هادي في شارع جيش الملكي كيعطيوهم الخبز. الاجر اجر عظيم عند الله سبحانه وتعالى. وتحياتي للناس اللي كتعطي للطيور والحيوانات المشاش ولا الكلاب. دابا راه غاديين في شارع جيش الملكي، غاديين ان شاء الله نكملوا الجولة ديالنا هنايا في اكادير. تقريبا كاع الحوانت قهاوي سادين في هاد الوقيته هادي هنا في شارع جيش الملك. كاين في تالبرجت. هاد البلاصة اللي غادي نوريكم قليل اللي غادي يعقل، قليل اللي غادي يعقل عليها، حتى راه تبدلت بزاف. هنا فين كانت المحطة القديمة ديال الكيران تقريبا تار ديك 2006 ولا 2008، هذيك الساعة داو المسيرة. الصراحة انا ماشي ديال المحطة، تصور ساكن هنايا وكتسمع الكلاكسون ديال الكيران في الصباح وفي العشية وفي الليل، ما هيش تنعس. بالنسبة لطالبرجت هنا فين كاين دوك الفنادق الرخاص كيبداو من ديك 90 80 درهم للفوق، تقدر تلقاو شي حاجة هنايا دابا على حساب الفترة اللي غادي تجيو فيها. غادي نطلع مع الدروج غنوريكم واحد الساحة هنايا، بلاصة زوينة فيها قهاوي. باش ان شاء الله نديرو خبره اخرى، الله يرحم والدينا باش بعدا يزيد غير الخمس. غنمشيو واحد البلاصة هنايا معروفة هنا في اكادير وخصوصا في طلبرجت، الساحة ديال السينما صحارى. ها هي الساحة، هنا فيها القهاوي، لوطيل. هنا كيدير داك الفيستيفال ديال طالكيتارت. ها هي السينما صحراء تقادات. الصراحة داروا واحد الساحة مزيانه هنايا. اشنو بان لكم فيها؟ هنا راه كاينين الريستو، الكوار راه كيقصيو ما صايمينش، لوطيلات وتحت ديالهم كاينين قهاوي. نمشيو نشوفوا السينما واش محلولة ولا لا. هي السينما صحراء. سينما Plan Large، سينما صحراء، janvier février mars. حتى هاد البلاصة هادي تقادات، كانت هنا شحال هادي كانت الطريق كدي وكتجي، ودابا لا، الطريق كتنزل direct للبحر. انا دابا راه كنتواجد في ال centre ديال طالبرجت. دابا راه الاغلبية ديال المحلات سادين. حنا في الطريق ديالنا للبحر. الاجواء حاليا كي بحال غادي تصب الشتا، كاين الريح، الضبابه، السما صافية، ما تفهم والو. غندوزو على اليمين نمشيو نضربو واحد الطويره في اولاو ونكملو ندورو على اليسار. اولاو تقريبا واحد شحال من فيديو درت فيها واش جوج ولا ثلاثة، ما غاديش نمشي ليها. ندوزو معنا نطلعو مع الدروج. ولا هو ياك ليه. ندوزو مع هاد الطريق. هاد الطريق هادي ما عرفتش كتخرج. كان الطريق مع هنايا. غنديرو ان شاء الله باقي واحد الجولة قبل الفطور هنا في اكادير، ضروري ما خصنا نديرو واحد الجولة. هذا مع الجو قد تقدر تبشتا في العشية، الله اعلم وعلى الله. هادشي حنا اللي بغينا. ميو ميو امص. une fois وصلت لهاد البلاصة هادي اشنو تفكرت؟ تفكرت فرماج الله يرحمه. هاد الطريق هادي كنا كندوزو معاه هنايا وكنخرجو في فرماج. شحال هادي ما دزت من هاد البلاصة هادي، الحمد لله قدوها. كيودن الطور الاذان ديال الطور. هنا تيقادو المتحف الامازيغي، باقي الاشغال مستمرة هنايا. ال plan ديالو هو هذا، غادي يردوه بحال هكا. ها هو ال train، ال train ديال اكادير. نوريكم واحد الطريق شكون اللي فايت لي كيدوز من هنايا. هذه الطريق كدينا لساحة الامل. اي اي تتم. هنا الأغلبية ديال صحاب البازارات ردوهم قهاوي. projet زوين. شوف كي داير هنا. ساحة الأمل كيجمعوا داكشي اللي كانوا داروا داك الشهر. واقيلا كان شي معرض هنايا هاد الايامات هنا في اكادير. الطريق ديال الطرامباص. الطرامباص ها حديقة الطيور. نمشي نوريكم ديك ديال المحطة ديال الطرامباص ديال وادي الطيور. ها هي الترام، المحطة ديال الترامباص، محطة ساحة الأمل. الصراحة ما عرفت امتى غادي يديروا داك الانطلاق ديال الترامباص. normalement قالوا داك العام الجلعو الثاني. ها هي الحاجة اللي زادوها هي هاد ال guichet automatique. وبالنسبة لحديقه الطيور باقي الاشغال مستمرة هنايا. بالنسبة للحديقه ديال الطيور من بين المشاريع الملكية اللي تعطات الانطلاقة ديالهم في 2020 وخصهم يساليو في 2024، دابا راه مازال ما سالات. وبالنسبة للاشغال باقي مستمرة هنايا، يعني قريب ان شاء الله يساليوها. دابا راه نازلين البحر. هادي المحطة ديال الطوبيسات هنا، الطريق la plage. الحمد لله شتا لي صبات اليوم، الشتا ديال النفع، الرملة راه فازقه. بالنسبة لهاد الماء هذا راه ماشي ديال البحر، هذا ديال الشتا لي صبات في الصباح. راه منين كاين تما الواد، هاد البلاصة هادي اللي الناس اللي كيجيو في الصيف باش يعوموا هنايا من الاحسن ما تعوموش في هاد البلاصة هادي، ديما عوموا في البلاصة اللي تكون فيها ال maître nageur ولا البلاصة اللي كتكون عامرة. بالنسبة للبحر اليوم الى حدود هاد الساعة هادي البحر خاوي، والاغلبيه ديال الناس اللي كاينين هنايا اجانب كما كتشوف، البحر خاوي. وحتى الجو ديال اليوم الخوت دابا راه واخا كاينه الضبابه، السما صافية في شي بلايص، الشمس ما قاصحاش، ديال الواحد انه يطبحها.